السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے ناظرین، امید ہے آپ تمام لوگ بہت اچھے سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو ہر طرح کی خوشیوں سے مالا مال فرمائے، آپ کی جملہ پریشانیاں دور فرمائے، آپ کے گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کی ہر جائز دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے آیت الکرسی کے بارے میں۔ آیت الکرسی قرآن مقدسہ کی سب سے بڑی سورہ مبارکہ یعنی سورہ بقرہ کی جو چند آیات کریمہ ہیں، جن آیات کریمہ کو جلالی بولا جاتا ہے۔ آیت الکرسی کو بہت زیادہ جلالی بولا جاتا ہے، اس میں اتنا جلال ہے، اتنی سختی ہے۔ اگر آپ کیسی بھی مصیبت میں آیت الکرسی کا ورد کر لیں، آپ کے گھر میں اگر کوئی ایسا مریض ہے، کئی سال شادی کو ہو چکے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے، 2 مہینے کا حمل پیٹ میں ہوتا ہے، بچہ پیٹ میں آتا ہے ماں کی شکم میں پر خراب ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ کچھ بچے پیدائش کے وقت فوراً انتقال کر جاتے ہیں۔ اللہ کی مرضی ہے، موت اور زندگی اللہ پاک کے اختیار میں ہے۔ اگر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کچھ پریشانیاں زیادہ بن جاتی ہیں، جیسے مسان جیسی بیماری، جو مسان ایک شے ہوتی ہے، جناتی قسم میں سے ایک شے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں مسان جیسی بیماری سے، اس بری بلا سے آپ ہمیشہ کے لیے چھٹکارا چاہتے ہیں، اولاد جیسی دولت سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ کے گھر میں کوئی اثراتی والا معاملہ ہے، اثراتی مریض ہے، عصبی خلل جس پر سوار رہتا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیشہ کے لیے اس بری بلا بری آفت سے چھٹکارا مل جائے، آپ کے گھر کی بندش ختم ہو جائے، اگر آپ کے گھر پر جناتی معاملات ہوں، یا آپ کے گھر میں چوری زیادہ ہو جاتی ہو، یا کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ آپ کے گھر سے پیسے غائب ہو جاتے ہیں، اچانک مال و زیور غائب ہو جاتا ہے، آپ بڑے پریشان رہتے ہیں، ادھر پیسہ رکھتے ہیں، کچھ نہ کچھ پیسے غائب ہو جاتے ہیں، یا آپ کے گھر میں بے برکتی زیادہ دکھتی ہے، آپ کی اولاد ہے، کوئی کسی کا کہنا نہیں مانتا، ایک دوسرے میں نفرتیں زیادہ رہتی ہیں، تو آپ ان تمام طرح کی پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے آپ کو یہ چاہیے اپنی زندگی میں ایک ایسا ماحول بنا لیں، صبح سورج نکلنے کے فوراً بعد، سورج نکلنے سے پہلے نہیں، سورج نکلنے کے بعد، آپ صبح کو فجر کی نماز کے بعد جیسی سورج نکلے، اس کے بعد آپ کو چاہیے کم از کم 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں۔ 11 مرتبہ آپ پڑھ کر کے دیکھیں، آپ بالکل سستی نہ کریں۔ کچھ لوگ سستی کیا کرتے ہیں، اللہ پاک اس کا آپ کو ثواب بھی عطا فرمائے گا اور آپ کی پریشانی بھی دور عطا فرمائے گا۔ آپ کو چاہیے اول آخر 3 مرتبہ درود پاک، شروع میں 3 بار درود پاک، بیچ میں 11 بار آیت الکرسی یا پڑھ لیں۔ اگر پڑھنا نہیں جانتے ہیں، ہمارے چینل TS ورلڈ کے ذریعے آپ سن لیں، اس کے ترنت بعد 3 بار پھر درود پاک پڑھ لیں۔ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں، آسان سے آسان۔ اس کے بعد آپ کو چاہیے اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونکیں، پوری باڈی پر ملے مالش کی طرح ہاتھ پھیر لیں۔ آپ کو چاہیے جب آپ آیت الکرسی کو پڑھا کریں تو ذہن کو اتنا قریب رکھا کریں، جو آپ کی پریشانی ہے، جو حاجت ہے، اس کو اپنے ہمیشہ دماغ میں رکھیں۔ پڑھتے وقت مقصد ذہن میں ہونا چاہیے اور کسی سے کوئی بات چیت نہ ہونی چاہیے۔ اسی طریقے سے آپ کو مغرب کی نماز کے بعد 11 مرتبہ آیت الکرسی آپ کو پڑھنا ہے یا سننا ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود پاک کے ساتھ۔ اگر آپ نے مسلسل اونلی 3 دن ایسا کر لیا، 3 دن، تو اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا ہے بے اولاد ہے، اللہ پاک اسے صاحب اولاد بنا دے گا۔ آپ کے گھر میں جادو جیسی بری بلا، جادو ٹنا ٹوٹکا وغیرہ آپ کے خلاف کسی نے کرا دھرا دیا ہو، انشاءاللہ یہ اتنی جلالی سورہ مبارکہ، اتنی جلالی آیات کریمہ ہے، انشاءاللہ آپ کی تقدیر ایسی بدلتی دکھائی دے گی، آپ کا گھر ایسا رونق والا برکت والا ہو جائے گا، آپ کے چاروں کونوں پر ایسی رونق نظر آئے گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ تلاوت نہ کر سکیں تو ہمارے چینل کے ذریعے اتنی تیز آواز کے ساتھ مکان کے یا بزنس جس جگہ کرتا ہوں یا دکان پر تیز آواز کے ساتھ سورہ مبارکہ کی جو چند آیات کریمہ ہیں، جلالی آیات کریمہ، اس کو آیت الکرسی بولتے ہیں، جو ہر نماز کے بعد ہم پڑھا کرتے ہیں سر پر ہاتھ رکھنے کے بعد۔ آیت الکرسی کو اس چینل کے ذریعے اتنی تیز آواز کے ساتھ آپ شروع کر دیں تاکہ انشاءاللہ اس کی آواز سے تمام طرح کے بھوت پلی جن جنات جیسی بلائیں دور بھاگتی دکھائی دیں۔
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आप आयतुल कुर्सी को किसी मकसद के लिए पढ़ सकते हैं, किसी भी जायज़ मकसद के लिए। अगर आपका बच्चा ज़्यादा रोता हो, ज़्यादा रात को डर जाता हो, तो आपको चाहिए उस बच्चे के कान में आयतुल कुर्सी पढ़ के दम कर दें वलाखिर दुरूद शरीफ के साथ, चाहे 1 मरतबा चाहे 3 मरतबा। इंशाल्लाह बच्चा तुरंत आपका खामोश हो जाएगा। आपके घर में कोई आसिबी वाला मरीज़ है, कान में आयतुल कुर्सी पढ़ दें, चीख मारेगा, खामोश हो जाएगा। अगर आपके घर में कोई ऐसा जानवर है जो दूध नहीं देता हो या ज़्यादा परेशान करता हो या ज़्यादा बीमार रहता हो, आप आयतुल कुर्सी को किसी आटे पर, किसी खाने की चीज़ पर दम करके खिला दें, इंशाल्लाह उसकी भी परेशानी दूर हो जाएगी। तो इस वीडियो को सदक़े जारिया समझकर तमाम मुसलमानों में ज़रूर फैलाएं और अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई भी एक नाम लिखकर या आमीन लिख कर के कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे दिल से लाइक कर दें। सुन लेते हैं आयतुल कुर्सी की तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु
الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من
ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.